عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو متاع اليوم باش نحكي فيه على الجيكويري. الجيكويري اللي هو بيبليوتيك متاع الجافا سكريبت اللي ظهرت في عام 2006 باش نشوفوا كيفاش نستعملوا البيبليوتيك هذه، شنو هو صار البيبليوتيك هذه من لاباريسيون تاعها في 2006 جوسكا 2022 باش نشوفوا اسكو ان ديفلوبور ويب اسكو لازم يتعلم البيبليوتيك هذه دو A جوسكا زد والا جوست لازم تكون عنده كونيسونس على كيلكو شوز دونك اللي هما بازيك والا ميم با فو نيت با دونك اوبليجي انك تعرف البيبليوتيك هذه. دونك في الفيديو هذا باش نخصص بارتي باش نشوفوا مع بعضنا comment intégrer البيبليوتيك هذه dans un site web statique juste HTML ou CSS ou JavaScript وباش نشوفوا quelques techniques, quelques astuces تخلينا donc البيبليوتيك jQuery هذه نعملوها avec le HTML et le CSS. Donc jQuery هو بيبليوتيك library نتاع جافا سكريبت. علاش؟ خاطر كيما نعرفوا الناس الكل انه لي سيت ويب معمولين افيك لو HTML والسي اس اس والجافا سكريبت. دونك جافا سكريبت لهنا عنده بليزيور رول. تنجم تكون دونك لي كومونيكاسيون دونك لي ريكيت لي كومونيكاسيون دونك افيك ان سيرفور والا نجموا نعملوا مانيبيولاسيون تاع دي زيليمون HTML والا نجموا نعملوا لي انيماسيون ايتترا ايتترا. دونك في جانفيي 2006 جو بونس جانفي 2006 ظهرت هالبيبليوتيك هذه اللي اسمها جيكويري. دونك الرول نتاعها كان تو سامبلومون انه سامبليفيي ليكريتور نتاع كود يمكنني اني نعمل الانتراكسيون نتاع الاتش تي ام ال والا ان كود يخلي الباج ويب نتاعي تعمل ديزانتراكسيون مع اليوتيليزاتور، معناتها الباج نتاعي تولي نوعا ما انتراكتيف مع اليوتيليزاتور. ينجم اليوتيليزاتور هذا يبعث دي دوني، ينجم يستقبل دي دوني دونك جايين من السيرفر او بيان دونك من لابي دونك دون مانيير جينيرال اتسيتيرا. الا انه كان تلاحظوا الناس الكل انه في العوام الاخرى نحكي 2012 2013 14 جوسكا دونك توا دونك 2022 نقص الحديث على الجيكويري. علاش لهنا نقص الحديث على الجيكويري؟ خاطر تو سامبلومون جيكويري ولا انتجري في لي فريم ورك وفي لي بيبليوتيك الكل. صافي دير كوا؟ صافي دير انا كي نحكي على رياكت جي اس، رياكت جي اس ديجا كونتيان لو جيكويري، دونك ديجا في وسطه موجود جيكويري. اذا كان نحكي على لونجولار سي لو ميم كا، اذا كان نحكي على الفيو جي اس باغ اكزومبل سي لو ميم كا. دونك جيكويري ما نجموش نقولوا انه اندثر الا انه ما عادش نستعملوا فيه بالفورما بروت نتاعو، وهنا باش نعملوا طلع دونك من بعد نشوفوا الفورما البروت هذه دونك شنو نقصد بها، معناتها الفورما الخام نتاعو الفورما الاصليه نتاعو. تو نشوفوا دونك مع بعضنا كومون اون بو دونك اكرير ان كود بور اون جيكويري. جيكويري زاد كان انتجري مع البوتستراب. البوتستراب اللي هو شنو؟ اللي هو البيبليوتيك نتاع الديزاين نتاع الكونسيبسيون دونك دي انترفاس. دونك هي سي بيبليوتيك كي كونتيان دونك دي كلاس سي اس اس اللي هما بري ديفيني اي بري ا اتر يوتيليزي او بيان انتجري في نيمبورت كيل سيت ويب. دونك قبل كان البوتستراب وحده ولازم تصب معاه الجيكويري. علاش لهنا تعملوا جيكويري؟ خاطر كنت تفكروا من الاول حكيت انه الجيكويري يخلينا نعملوا دي زانيماسيون، يخلينا نعملوا دي ترانزيسيون اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك كانوا محتاجين انه يكون الجيكويري مع الكود سي اس اس. الا انه دونك دون لي فيرسيون تاع البوتستراب دونك لي فيرسيون دونك ريسونت الكل جيكويري ما عادش يتصب دون مانيير انديفيدويل، معناتها دون مانيير سيباري ولا ديجا انتجري افيك لو كود سورس نتاع البوتستراب. وهكا ما عادش فما برشا عباد تحكي على الجيكويري كبيبليوتيك مستقله بذاتها. دونك الناس الكل نعرفوا انه كيما حكيت انه ديجا دونك انتجري دون لا ماجوريتي دي بيبليوتيك جافا سكريبت. دونك لهنا نوصل للسؤال اسكو لازمني نتعلم الجيكويري والا
نطفي الضوء ونتعدى. دونك الكا اللي تنجم تنفعك في لو فات انك تعرف الجيكويري هو وقت اللي تتعامل مع دي سيت ويب يكونوا قدم. اش معناتها سيت ويب قديم؟ سيت ويب قديم هو سيت ويب تعمل avec du HTML pur, avec du CSS pur et avec du JavaScript pur. JavaScript pur هذه اكيد باش تكون الجيكويري. دونك انت ماكش مطالب انك تعرف de A jusqu'à Z où tu maîtrises toutes les fonctionnalités du jQuery, mais ça sera mieux انك تعرف ces choses-là, mais il y a ce qu'on appelle un minimum لازمك تعرفه. فما minimum من الحاجات اللي لازمك تعرفهم en cas où تحط في الكا هذا تعرف كيفاش كيفاش تصلح الكود ou bien donc تنتجري حاجات جديدة في الكود etc. Donc dans la partie qui suit dans ce vidéo là باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش نجم ننتجري الجيكويري dans un site web statique HTML و CSS و JavaScript وكيفاش نجم نستعمل وكيفاش نجم نقرا الدوكيومونطاسيون نتاع الجيكويري ونعرف كيفاش نعمل لامبليمونطاسيون نتاع les méthodes et les fonctions prédéfinies dans cette bibliothèque là. في الريشيرش نتاع جوجل je vais donc taper jQuery tout simplement. Donc لهنا باش يجيني donc le premier résultat هذايا هو لو سيت اوفيسيال نتاع jQuery. donc jQuery عندهم الشعار نتاعو اللي هو write less do more، اكتب اقل وافعل اكثر. دونك لهنا اكتب اقل وافعل اكثر باش ديما صحيحه، مي هما الشعار هذايا عملوه بارابور السنتكس القديمه اللي كانوا يستعملوا فيها. دونك هذايا كان صحيح قبل، مي توا بليز او موان افيك لي فريم ورك انجولار اي رياكت اي فيو سورتو دونك لي تروا فامو بيبليوتيك اي فريم ورك. دونك ما عادش المقوله هذه ما عادش صحيحه برشا. باهي دونك وقت اللي نجي هنا باش نشوف دونك لابي دوكيومونطاسيون دونك تاع لابي دونك تو نشوفوها من بعد، مي خليني من الاول نمشي للداون لود. باهي لهنا الجيكويري هو بيبليوتيك جافا سكريبت مينيماليست. اش معناتها مينيماليست؟ معناتها راهو التايم تاع الكود سورس نتاع البيبليوتيك هذه سي تري ريدوي، التايم تاعو صغيره على الاخر. باهي إذا كان التايم تاعو صغيرة على الآخر فما دو كا بوسيبل بور انتجري هالبيبليوتيك هذيا في سيت ويب ستاتيك. يا إما نتيليشارجي الفيشي جي اس اللي هو يمثل الكود سورس نتاع الجيكويري. الجيكويري هو شنو؟ هو سيت اون بيبليوتيك جافا سكريبت. بيبليوتيك جافا سكريبت معناتها فما ان فيشي ليكستنسيون تاعو بوان جي اس يمثل الكود سورس نتاع البيبليوتيك هذه. Donc نجم tout simplement télécharger le fichier. نشوفوا لهنا donc c'est les fichiers donc compressés, fichiers donc décompressés, etc. Donc هما ce sont des fichiers JS. Ou bien je peux utiliser ce qu'on appelle le CDN. Le CDN. شنو هو CDN؟ CDN هو Content Delivery Network. اش معناتها؟ معناتها انا فما فيشي موجود في السيرفر، فبلاصه ما نبقى نتيليشارجي في الفيشي ونحطه مع الكود سورس نتاع البروجي نتاعي، نجم نجيب ان لين كي في ريفيرونس ا سو فيشي لا. هذا شنو نسموه تو سامبلومون ان سي دي ان. وهذه نستعملوها برشا دونك نستعملوها في سورتو دونك في لي فونت نتاع السي اس اس معناتها لي ستيل ديكريتور دونك جينيرالمون نستعملوها زاده افيك كيلك اوتر بيبليوتيك منهم هالجيكويري نتاعو. دونك انا لهنا جو في دونك شيرشي. شوفوا دونك بارتي لهنا جوست خليني نكبر شويه using jQuery with CDN. دونك نجم لهنا دونك نستعمل CDN، نجم نشوف لهنا لي جوجل CDN. دونك لهنا CDN هو شنو؟ هو فيشي موجود في السيرفر وانا باش نهز لين كي في ريفيرونس ا سو فيشي لا. دونك من لي سيرفر الكل انا باش نختار السيرفر نتاع جوجل. دونك تو سامبلومون خاطر بلوس بيسيور انه صعيب ياسر كان تصير مشكله في السيرفر تاع جوجل. دونك جو في دونك شوازير le CDN donc de la dernière donc version, c'est le 3.6.0. donc je vais prendre
ce lien là. كنشوفوا اللين هو شنو هو في شكل باليز HTML باليز سكريبت. دونك سي اون باليز سكريبت l'attribut src نتاعها فيه un lien qui fait référence à un fichier JavaScript. Donc باش نكوبي هذا je vais copier ça et je vais le coller dans un fichier HTML. Mais قبل ما نهز اللين هذايا ونكوليه في fichier HTML خاطر نعرفوا ان سي اون باليز سكريبت دونك لازم تحط في fichier HTML. خليني نشوف اللين هذايا وين باش يهزني بالضبط. شوفوا اللين هذايا وين باش يهزني بالضبط. باش نعمل دونك go to HTTPS دونك سو لين لا باش نكتشفوا مع بعضنا انه هذا سي جوست ان كود جافا سكريبت. هذايا هو الفيشي اللي نحكي لكم عليه. هذايا انا نجم نسجله اي جو في دونك تروفي فينالمون ان فيشي جافا سكريبت. دونك نجم نعمل هكا ونجم نعمل دونك سيف باج ولا نجم دونك سوفغارديه دو نابورت كال فاسون ولا نجم تو سامبلومون جو بو دونك كوبيي تو سو كود لا كوبيي كولي نحطو دون ان فيشي دونك جافا سكريبت ايتترا. دونك لو لين دو سي دي ان ما ننسوش انه في ريفيرونس ا ان فيشي او فيشي دونك اكطويل نتاع البيبليوتيك والا دونك الديبندنسيز اللي انا نحب ننتجريها في البروجي نتاعي. دونك كاسكو اون فا فير باش نهز هالباليز سكريبت هذيا وباش نمشي نحطها دون ان فيشي HTML وباش نبدا نشوف كيلكو ميثود اي كيلكو دونك فونكسيون بريديفيني فيها البيبليوتيك الجيكويري نتاعنا. في وسط الفيشي script.js باش نكتب 3 lignes de code. Donc 3 lignes de code هذوما باش يكونوا دونك دي lignes de code نتاع جافا سكريبت وبعد باش نرجع نفسر. دونك باش نعمل هنا دونك لو سيني دولار document point ready function alerte bonjour. tout d'un coup باش نشوف انه النافيغاتور نتاعي بالرسمي عمل اليرت فيها نفس التكست اللي انا كتبته. دونك انا نعرف انه هذه نعرف او موان الليني هذا اللي فيه دونك اليرت بونجور انا نعرفه سي اون دونك لينيو دو جافا سكريبت. دونك لا فونكسيون دونك بريديفيني اليرت تعمل لي دي اليرت في النافيغاتور نتاعي. اما اللي مش مفهوم هو الليني الاولاني. الليني الاولاني شنو كتبت بالضبط شنو نقصد بالسيني دولار document.ready la fonction etc etc. باهي لهنا باش نفسر انه البرانسيب نتاع الفونكسيونمون نتاع جيكويري اي تري سامبل. اول حاجه يستنى الشارجمون نتاع الباج نتاع الدوكيمنت وبعد ينجم يلانسي لي زاكسيون نتاعو. انا علاش نستعمل في جيكويري؟ نستعمل جيكويري الى لغايات عديده منها لي روكيت منها les animations ومنها l'interaction avec les éléments du document. أنا نحب نعمل des interactions نحب نعمل des actions على des éléments نتاع الدوكيمون. شنو نقصد بالدوكيمون هنا؟ نقصد به السكولات نتاع الدوكيمون HTML نتاعي. به كلمة ريدي تعني أنه الكود اللي أنا باش نكتبه في الجيكويري ما عنده حتى إفي كان ما يكمل الشارجمون تاع الباج. علاش؟ خاطر ينجم الجيكويري il va agir sur un élément معناتها باراغراف والا بوطون والا ليست والا شون دو سيزي والا كازا كوشي اتسيتيرا وتكون الكازا كوشي هذيا مازال ما صارش الشارجمون تاعها. الجيكويري باش يعمل اكسيون سور اون ايماج والايماج هذه مازال ما صارش الشارجمون تاعها. دونك لو دولار ساين هذيك تعوض كلمة جيكويري. دونك راهو نورمالمون سيني دولار هذا نعنو بيه كلمة جيكويري. دونك سي لو جيكويري. دونك بور نو با اكري دونك بليزيور فوا لو مو جيكويري دونك اتفقوا على انهم يستعملوا دونك لو سيني دولار. لو دولار ساين كو برون دونك اون بارامتر دونك لو دوكيمون. شنو نقصد معناتها نقصد بيه لو فيشي HTML اللي مربوط بيه الفيشي script.js اللي هو دونك فيشي index.html. lorsque ce fichier là est prêt .ready, lorsque ce fichier là est bien chargé, je vais exécuter telle et telle fonction. Donc les fonctions تاع الكود لهنا باش نكتبهم لهنا. راهو اذا كان نحط كود لهنا راهو جو بو تومبي دون لو كا او مازال ما ظهرتش ليماج مازال ما ظهرتش البوطون مازال ما ظهروش لي زيليمون تاع الاتش تي ام ال والجيكويري يحب يكزرسي عليهم دونك اون اكسيون.
جيسبر انها واضحه توا ليدي نتاع دوكيمنت بوان ريدي. تشوفوا لهنا انه دوكيمنت بوان ريدي وبعد لهنا نكتب الكود نتاعي الكل. دونك لهنا في الكام نتاعي كتبت كود جافا سكريبت، مي باش نشوفوا انه جو بو utiliser le code jQuery avec donc l'API de les méthodes et les fonctions donc prédéfinies de notre jQuery. السؤال اللي يطرح نفسه توا كيفاش الجيكويري هذا يفونكسيون؟ الجيكويري كيما حكيت بكري الميثود نتاع لاكسيون نتاعو الي تري سامبل، هو انه سيليكسيوني ليليمون موجود في الدوم. نحكي الدوم لهنا هو معناتها اليمون موجود في السكوليت نتاع الدوكيومون اتش تي ام ال نتاعو. دونك وقت اللي يوصل باش يسيليكسيوني ليليمون هذا، وقتها فما اون فاريتي نتاع دي ميثود اي دي فونكسيون بريديفيني نجم نستعملهم باش نكزيرسي اون اكسيون سور ليليمون هذا، كيلك سوا نعمل فيه انيماسيون، كيلك سوا نعمل فيه دونك اون ترانزيسيون، والا دونك نفسخ الكونتوني نتاعو، والا نزيد الكونتوني نتاعو، والا نبدل لي زاتريبيو نتاعو اتسيتيرا اتسيتيرا، والا اذا كان يبدا شون دو سيزي مثلا نفاليدي التكست اللي موجود فيه. دونك لهنا كيما نشوفوا مع بعضنا هذه كيما حكيت هذه سي دوكيومونطاسيون دو لابي تاع جيكويري. لابي سي كوا؟ سي لو ابليكيشن بروغرامينغ انترفيس. دونك الكود سورس نتاع جيكويري انا ما نجمش نستعمله ديريكتومون، كان اترافير لي ميثود لي فونكسيون اللي هما حطوهم في الدوكيومونطاسيون، اللي هي الطريقه الوحيده اللي تخليني انا نعمل انتراكسيون والا نستعمل الجيكويري هذا دون مون دوكيومون HTML. دونك لهنا دونك vous allez donc trouver une variété donc des ressources. Donc comment donc utiliser donc les concepts fondamentaux نتاعو، كيفاش نستعملوه في الاجاكس معناتها في avec donc en travaillant donc avec un API ou elle donc un service web donc etc. les requêtes avec un serveur etc. كيفاش donc نبدل الكونتوني نتاع les éléments HTML etc. donc le point اللي لازمني نركز عليه هو كيفاش الجيكويري هذا ينجم يوصل يسيليكسيوني ان élément dans le DOM. لهنا le principe c'est très similaire au CSS. انا كيفاش نسيليكسيوني اليمون في CSS؟ سي اترافير دون سكون ابل لي سيليكتور تاع CSS اللي هما يا اما بار ريلاسيون بير فيس ديريكت فيس انديريكت اتسيتيرا اتسيتيرا، والا بار كلاس، والا بار اي دي، والا بار اسم ليليمون في حد ذاته معناتها اسم الباليس في حد ذاته. دونك هذوما اسونسيالمون هما لي ميثود لي كات ميثود برينسيبو بور اجير سور ان اليمون HTML باستعمال السي اس اس. الجيكويري يستعمل نفس الميثود هذه. دونك توا في الفيديو هذا باش نشوفوا كيلكو اكزامبل كومون دونك utiliser سو جيكويري لا، وباش نخلي لكم تحت الفيديو اللين فير ان دوكيومون PDF انا عملته، اذا كان فما شكون انتريسي يحب يغوص شويه في الجيكويري نتاعو. دونك باش نجي دونك لهنا باش نفسخ هذا. دونك لهنا عندي الباراجراف نتاعي اللي فيها لورم اوبسم اتسيتيرا اتسيتيرا، ولهنا عندي لو فيشي سكريبت نتاعي. باهي باش نجي لهنا انا لهنا عندي باراجراف. دونك عندي باراجراف وحيده في الدوكيومون تاعي، دونك نجم نستعمل اسم الباليز بي كسيلكتور بالنسبه للجيكويري نتاعي. دونك باش نجي لهنا باش نعمل دولار ساين بي سي دونك سيت باراجراف لا فوالا بوان hide. hide هذه c'est une méthode de jQuery permet de cacher un élément من الانترفاس دونك نتاع النافيغاتور نتاعي. توا كان نرجع لهنا et je vais actualiser باش نشوف انه الدوكيومون ما فيه حتى شيء. cette باراجراف n'existe pas. باراجراف n'existe pas. هاي الباج الصفحه صفحه بيضاء. دونك كنشوف دونك الكود سورس نتاع الباج باش نكتشف انه الباراجراف existe. Donc cette paragraphe donc là existe. Donc le jQuery il peut agir sur l'élément. ينجم كانوا donc cachés ينجم يافيشيه، كانوا donc affichés ينجم donc il sera donc masqué etc. باهي دونك لهنا كنشوفوا في الكود نتاعي سي اون سيليكسيون سامبل. دونك جوست لهنا استعملت اسم ليليمون. باهي باش نعمل توا بوطون وقت نكليكي على البوطون هذه النجم je peux donc cacher cette paragraphe ou bien donc afficher cette paragraphe là.
Donc, باش نجي لهنا je vais supprimer ce code là في ال HTML باش نصنع هاد البوطون هذه. البوطون كيفاش نعملو في ال HTML c'est très simple. Donc par exemple cacher البوطون هذه باش نعطيها je m'excuse donc باش نعطيها un certain ID my button par exemple l'ID نتاعها c'est my button. donc باش نجي لهنا donc في jQuery باش نعمل $sign. comment écrire un ID au CSS c'est avec donc le dièse ou le cardinal. donc باش نجي لهنا باش نعمل my button. ce élément اللي هو bouton possède une méthode appelée click. معناتها وقت نكليكي على البوطون هذايا شنو يصير؟ الاتريبيو هذايا الميثود هذيا تشبه للاتريبيو اون كليك اللي موجود في ال HTML. نعرفوا الاتريبيو اون كليك اللي هو يقبل une fonction JavaScript. donc هنا bouton point click. voilà. je vais donc lancer une fonction. et cette fonction là شنو باش تعمل؟ باش تكاشي الباراجراف نفس الاكزامبل اللي عملناه بكري. donc باش نعمل هذا $sign p cette paragraphe là point hide. voilà. et je vais sauvegarder ce code là. donc توا كان نرجع للكود نتاعي باش نعمل دونك اكتواليزي هنا. سي ديجا دونك كيما حكيت لكم فاز اللايف سيرفر دونك راهو لايف سيرفر دونك سي اوتوماتيكمون دونك اكتواليزي. باش نعمل دونك كاشي لهنا باش نكتشف انه الباراجراف نتاعي تختفي. دونك لهنا مش باش نبقى دونك نحكي على تو لي ميثود تو لي زاستوس نتاع jQuery. دونك لو بلو اسونسيال حكيت كومون jQuery فونكسيوني هو سيليكسيوني ليليمون وبعد il y a des méthodes reliées à ce élément là. حكيت من الاول على document.ready فسرتها بالضبط خاطر راهو jQuery ما يخدم كان ما يبدا الدوكيمون بري à être exploité معناتها جاهز للاستغلال الاستغلال دونك من طرف البيبليوتيك دونك تاعنا jQuery. et voilà donc مع الفيديو باش نخلي لكم ان دوكيمون PDF سي ان كادو دونك بور فو باش تشوفوا فيه دونك نوعا ما باش نحكي sur des autres donc fonctionnalités de jQuery اللي هما donc les animations, les transitions, donc la manipulation de contenu et le Ajax اللي هو donc les gestions donc des requêtes avec les différents donc services web. donc نتمنى أن الفيديو عجبكم et à la prochaine إن شاء الله.